بيدك حب. حبيب قلبي الناس بتحط فلوس بجد، ربنا يكرمك. انا عمري ما ساعد، عمري ما ساعدش حد، ما تصبرتنا بحاجه. ساعد حد بيبيع حاجه، واقسم بالله انا مش شحات. هي يو، من فترة كده نزلنا انا وبكل بساطة نشتغل بايعين في الشارع ونشوف مين هيكسب اكتر. اللي ما شافش الفيديو يدخل يشوف، واللي شافه ده الجزء التاني، عشان في اخر اليوم قررنا نتحد وننزل نغني للناس في الشارع ونجري على اكل عيشنا. فيلا بينا نشوف اللي حصل. قررت انا وامنية نشتغل مع بعض بدل المنافسة ونعمل مواسم في الشارع والناس يدولنا فلوس، بس عايزين حدا نحط ده البطرمان. الناس عطت لنا فيه فلوس، نحط بس فيه ايه شوية فلوس فيك عشان الناس ايه يفتكروا ان الناس بتدينا فلوس. الصبي اغني ولا تعزف؟ لا انا اوركسترا. لفيت الكون ما في منك ولا حدا زيك، انت زي الفل. صبرتونا فكشعك سري ولا حدا قدام حبيبي يا نجمية، ما تصبرتنا بحاجة، حطينا فلوس عشان احنا بنغني مواقف. ده بيشوق. ده بقى كده يعني؟ انت زي الكل واحلى من الفل عشانك بس. تعالى يا ست مش جايبة مات عنجي نغني لحد في الشارع. نجينا يا الله، نجينا يا الله. واحلى من الفل عشانك بس. خليني احبك، راح احبك حبيب قلبي، حبيب قلبي، حبيب قلبي. فاضية النهارده حبيبي يا عم، والله ربنا يخليك، ربنا يرزقك. واقسم بالله انا مش شحات. لفيت الكون ما في منك ولا حدا زي، ربنا يخليك. انت زي الفل، يلا اشتغلها واحلى من الكل عشانك بس. شكرا. خدنا القرش. الناس بتحط فلوس بجد، يا اصل الناس مغفله قوي. ده ينفعش تقول الناس مغفله صح؟ عشانك بس. كامل مبسوطين ان احنا قابلناكم، شكرا على المعونه. عشانك بس. بجد عامل ايه بجد بجد انا عمري ما ساعد، عمري ما ساعدش حد. يعني اساعد حد بيبيع حاجه او بيقدم خدمه، حتى لو هو غلبان، لو بيبيع مناديل، لكن ما ساعدش حد. احنا كده بنتسول، ما ينفعش حد يعمل كده. يا حبيبتي نصفي معايا اي حاجه. طيب ده الواد حاطط 10 جنيه قدامي. حاضر هنصف معاك. دي بتنصص حرفيا نصابه. الزمالك قدام سوبر ماريو.